بص انا مش عارف اصور بالطريقه دي، انا بقى بحب المشاكل ولا انت فاشل؟ انا محدش مهتم، انا مزعج. ايه رايك في عمليه الاطفال؟ انت فاهم انت بتقول ايه؟ ما تقول لي اسئله جاوب عليها. انت علاقتك ايه بودز؟ تكلمني كده ليه؟ يعني انا مش سوي، مش هقدر حتى اخش معاك في سؤال زي ده. من فضلك لو سمحت الوضع شويه كده فنان. لا خليك لذيذ. يلا عملت ايه مع اسراء؟ عيب. طب انا غلط تاني، انا ما بحبش الحركه دي. رد بقى، تحب نفسك؟ ايه القرف ده؟